السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نمشيو نكملو لا سيري ديالنا. خلينا في ليكزيرسيس 2 شنو فيه réaliser l'interface graphique suivante. Donc هنا ما كاين والو غير دو غادي نشوفو كيفاش نديبلاصاو entre les formulaires en utilisant le formulaire principal. Donc هذا exercice simple شي شوية. نمشيو نشوفو directement. On va créer un projet Visual Studio. Donc créer projet, ajouter, nouveau projet, exercice 2, exercice 2, OK. Bien. Donc on va créer deux formulaires. Donc la formulaire c'est la formulaire principale, donc c'est F1. Comment ajouter une deuxième formulaire? Il y a plusieurs méthodes. Soit tu cliques à droite, on va dire ajouter. Soit tu vas dire nouvel élément. Tu vas choisir Windows 4. Ou bien directement, clique à droite de la série, ajouter directement, directement qu'il y a interface, ajouter quoi? Directement, il y a contrôle utilisateur ou bien formulaire Windows. Ça marche. Ou bien directement le projet. On va ajouter rapidement, ajouter un formulaire Windows. Donc, pour ajouter, ajouter ce deuxième. Donc, on a deux fois, le formulaire 1 et le deuxième formulaire. Le formulaire 1, c'est la formulaire principale. باش عرفنا la formule principale. تقدر تكون هذه الدو. C'est-à-dire هاد 1 إلا مشيتي للبروغرام برينسيبال غتلقاو اللي كاينه هنا هي اللي كديماري لابليكاسيون. C'est-à-dire لا فورميل واخا تكون بوزيسيوني في نيمبورت كيل فينيتر، ولكن او مومون دو ليزيكسيون كاع الفورميلير اللي دايزه اون بارامتر بالنسبه لا ميثود ران راه كتسمى راه سي لو فورميلير برينسيبال. دونك في ليكزيكسيون راه هي اللي كتنفذ، هي الاولى. وعاد ديك الساعه غنبقاو نسويتشيو غنبقاو نديبلاصاو اونتر لي فورميلير اون ايتيزون هاد لا تكنيك اللي غنشوفو دابا. سا مارش. دونك دابا بالنسبه لينا هادي كاين اللي كيسميها اف ار ام مين ولا فورميلير برينسيبال ولا شي. المهم حنا الان حتى ديما داير لهم الان هي البرينسيبال. وعاد عطيهم الارقام 2 3 4 شحال ما بغيتي. دونك حنا نشوفو دابا عندنا الفورميلير. نمشيو نشوف نديرو الديزاين. عندنا الفورميلير ديالنا، الديزاين ديالنا واحد. غندير واحد الليبل لاب وناخذ ان بوطون باتن. دونك بالنسبه للليبل غادي نعطيه، نمشيو ديريكتومون لي بروبريتي ونسميوها لاب فورم 1 ونهبطو لو تكست ونعطيوها لو تكست سي فورم 1. و ميم طون نجيو تكست الاين بوزيسيونيوها في السونتر. دابا راني انا هنايا. دونك فين نسدو هذا ونحلو قلنا بروبريتي، وغادي نكبرو شويه في البوليس باش تبان لينا كبيره شويه. دونك غنمشيو للكرا مثلا سايز. اوكي مزيان. دونك لاحظتوا معايا الفورميلير اون لا با لو دروا دو لو طايي ديجا شفناها. غنمشيو ديريكتومون لا بروبريتي اوتو سايز نردوها فولس. هنايا اوتو سايز هي ترو باغ ديفو نردوها فولس. اون فوا هكا ممكن نمشيو كاع لا بروبريتي دوك ونديرو لها لا بروبريتي دوك باش تيطالع على الفورميلير. نديروها في الطوب ونكبرو شي شويه لا هوتور. نديرو لها لاريير بلان سي باك كالار كيما دايرين في لينونسي باك كالار. نختارو حنا دو نوتر شوا مثلا هاد لا كولور. فور كالار هذا سي لو باك كالار. نقدر نديرو بالنسبه للفور كالار شي كولور اخر مثلا لا كولور. Ça marche. Le formulaire هنا دابا بلاش نمشيو ديريكتومون للبوطون 1. دونك بوطون 1 حتى هي نسميوها بي تي ان سويفون. بي تي ان سويفون ونعطيوها لو تكست سويفون.
déplacement de le supérieur باش يديبلاص على suivant. ونعطيوها حتى هي البوليس غراس 16 اوكي. ونكبروا لها شويه لا طاي ولا نديروا لها الدوك حتى هي. ونمشيو للدوك، وهي في الدوك غنديروا لها باتم هي هادي. هادي هي باتم، هادي كتسمى توب، هادي سي باتم، هادي الليفت، وهذا سي رايت. هذا كتاطاله على حسب هذاك لا لارجو. كبروا شويه لا طاي غاسويفوني. نديروا لها لاريير بلون شي كولور اخر، دونك سي باك كالر. On va choisir شي كولور اخر، مثلا لو جون، ونديرو فور كالر un autre couleur, maintenant le bleu. Donc هذه الانترفاس سي الفورميلير 1. نمشيو للفورميلير 2 غنديرو نفس الطريقه، غير هي غيكون عندنا ان بوطون فيها بريسيدون، سيتي غنديرو الليبل الغاب، وغنديرو ان بوطون باتن. بالنسبه للاب on va le nommer, donc c'est pas là, c'est les propriétés. Là, X. Bien. Lab forme 2. Lab forme 2. Le texte, le nom c'est forme 2. Formulaire 2. En bas, une position au centre. Puis l'auto size. Auto size نرجعها false. ونديرو la doc top. L'arrière plan back. Color. Haute couleur. مثلا ligne. ونديرو la taille هنا شوية كبيرة. ونديرو لها for color. Un autre couleur مثلا. On suppose مثلا le noir par exemple. Police gras 16 OK. Bouton on se met BTN précédent. BTN précédent. Le texte يكون هو précédent. Inférieur précédent. On va نمشيو نديرو دوك bottom. نكبرو في لا طاي. نمشيو للبوليس غرا 16 اوكي. نعطيوها شي اريير بلون، كولور د الاريير بلون فور مثلا الكولور وافيك لو فور كولور اون نوتر كولور مثلا لو فير. بيان. دابا ندوزو لجيستيون دي زيفينمون. بالنسبه لينا هنايا غنمشيو للفورميلير 1. دابا هنا كومون سو ديبلاسي. انا راه جو سوي دون الفورميلير 1 و اون فوا ليتيزاتور كليكي على سويفون غيديبلاصا للفورميلير 2. دونك اون دوا جيري ليفينمون. كليك على هاد على هاد الكونترول، جو كليك دو فوا غيديني ديريكتومون لجيستيونور ديفينمون. اش غنكودي دونك هنايا ديريكتومون. دونك انا غادي جو دوا اوفرير هنايا لا دوزيام فورم. دونك غادي انستونسي داك الفورميلير. الفورميلير سي اون انستونس دو لا كلاس فورم 2 غنسميها سي اف دي ايغال. كان انستونسي عادي كنعرفو نديرو هادشي. كلاس اوبجي ايغال نيو كلاس. دونك سي نيو فورم 2. كان انستونسي بان كنكري لوبجي، ومن بعد عندي اون ميثود دافيشاج كنسميوها بور افيشي هاد لو فورميلير. اون فوا ليتيزاتور كليكي على سويفون غندير كاين شاو وكاين شاو ديالوغ. هنا نشوفوهم بجوج. نشوفو الشاو، لاحظوا معايا كاين شاو وكاين شاو ديالوغ. غنشوفو لا ديفيرونس بيناتهم. غنبداوش ديريكتو. دونك حنا نخدمو غير هكا. اون اكزيكيت نشوفو هاد شنو كيبقى. دونك هذا سي ان بروجي قديم. حنا قلنا سي ان اكزيرسيس 2. نجيو هنا اكزيرسيس 2 اون اكزيكيت. Donc, une fois l'utilisateur il clique à la suivant, instantier l'objet. لاحظوا معايا شنو عطات. دونك لاحظتي الفورمي. دونك الا مشات كليك اون دوزيام فوا غتعطيني اون اوتر انستانس. الا كليك اون تروازيام فوا غتعطيني تروازيام انستانس. الا كليك اون كاترينزيام فوا غتعطيني اون كاترينزيام. دونك اوتون دو كليك كو دانستانس كري. دونك هذه لا ميثود شيو.
لا ميثود شيب. دونك لاحظوا معايا فين هي لو فورميلار برينسيبال، هي هذه اللي واقفه لي يعني. دونك شوف معايا الا سديت هاد الفورميلا، لاحظ ملي كتسد بوحده، الا سديت هادي كتسد غير بوحده. سي جو فيرم الفورميلا برينسيبال، كاع لي فورميلا اللي عندي في الانترفاس جرافيك كلهم كي سون اوفر ils vont être فيرمي. لاحظ معايا انا غنسد دابا الفورميلا برينسيبال اللي هي الفورم 1 اللي قلنا قبيله، اللي هي ديجا اون بارامتر في لا ميثود الران. سي جو كليك على هاد الكروه راه غيتسدوا كاع لي فورميلا اللي هما كي سون اوفر. جو كليك دونك يبقى انت كتعطينا ديما هاد القضيه لا فيرميتير دو توت لي فورميلا اللي كي سون اوفر اون كور. مزيان هادي حنا شفناها. دونك كيفاش غنديروا لهادشي باش ما تبقاش. دونك اول حاجه هي انني انا هاد لا فورميلا ديالي اون فوا كري انستانسي هادي، دونك انا نحاول انني نماسكي على ليوتيليزاتور ما تبانليش باش ما انستانسيش بزاف. دونك غنقول له فوالا انا غندير هنايا جو دوا كاشي، دونك اون دوا ماسكي، اون دوا ماسكي le formulaire principal. Le formulaire principal باش ما يكريناش بزاف ديال لي فونيتر. برينسيبال باش تكريا غير وحده برينسيبال. دونك كيفاش غندير؟ دونك شكون هو الممثل ديال الفورميلار برينسيبال في هذا البروغرام؟ دونك انا فين الفورم 1 فين تكريات؟ راه كاينه في بروغرام مي. دونك انا هنايا شنو غندير؟ الممثل ديال البريمي ديال الفورميلار برينسيبال في هذا البروغرام كنعرفوها هي 10. دونك 10 بالنسبه لنا يستوك لا ريفيرونس ديال لوبجي اللي هو الفورميلا برينسيبال. اذا غندير بوين وكاينه لا ميثود سميتها هايد. هاد لا ميثود هايد هي ندير الكيرسور قراو تما ماسك لو كونترول ا ليوتيليزاتور. دونك ليوتيليزاتور كان ماسكيو عليه كان ماسكيو كتبقى غير كاشي. هاد الفورميلا كتولي كاشي. جو كليك دونك ما فيها حتى شي بارامتر بوين فيك سا مارش. دونك دابا غتبان كاشي. نمشيو دابا للدوزيام فورميلا. الدوزيام فورميلا عندنا ليوتيليزاتور. دونك الا كليكا على بريسيدون خص يرجع لنا الفورميلا الان. دونك الا كليكا هنايا خص يرجع لنا الفورميلا الان. كي غنديروا نحلوا الفورميلا الان. الفورميلا الان هي شنو قلنا هو الفورميلا برينسيبال. دونك دابا هنايا غادي نرجعوا لواحد لابارتي كنا شفناها لقيتو عاقلين فاش درت لكم ايتيد دو لا كلاس ابليكاسيون. وديجا شفنا لا كلاس ابليكاسيون سي اون كلاس كي ستاتيك، c'est-à-dire il contient des membres statiques. دونك عقلتوا فاش قلت لكم كاينه اكزيت ياك وكاينه الران وكاينه واحد لا بروبريتي قلت لكم راه غتها لواحد اللحظه وغنقول نهضر عليها اوبن فورمز. اوبن فورمز هي هاد اللحظه. دونك سي اون بروبريتي كي ستاتيك. ملي كتكون لا بروبريتي ستاتيك كتقول il est défini dans quelle classe. دونك هاد لا بروبريتي il est défini dans la classe application. بحال اكزيت بحال الران خصك دير ابليكاسيون ودير بوين ودير شنو قلنا لا ميثود سميتها غير اوبن فورمز. هي سي اون كوليكسيون. دونك اوبن فورمز وكدير كروشي سي اون كوليكسيون بحال الطابلو كتخدم سوا بلاندكس. هي فيها الي دو فوا سيرجاج. كاينه هادي سوا دوز لا بوزيسيون ديال الفورميلار حيت الفورميلار الاولى البرينسيبال الكومبيلاتور كيعطيها لانديس 0. الدوزيام فورميلار كتحل موراه 1 2 3 كيبغى. سينو لا ميور ميثود هي تخدموا بهذه الطريقه سترينغ نيم كدوز لو نو ديز اون بارامتر. حنا نشوفوهم بجوج نجربوا الاولى. دونك الفورميلا برينسيبال هي 0. دونك شنو كدير باش تافيشي سي لا ميثود شيو. لا ميثود شيو اون فرونسي هي افيشي. شيو جافيش داك لو فورميلا. دونك شنو غنحلو هنا؟ اون فا اوفرير الفورميلا برينسيبال وانا جو سوي دون كيرياج جو سوي دون لو دوزيام فورميلا. اذا انا جو دوا فيرمي لو فورميلا اللي راني اون كور ليها. دونك شكون ممثل الفورميلار دابا عاوتاني الفورميلار 2 هادي راه الفورم 2. دونك غيولي دابا 10 شي هاد 10 هادي اشاك فوا كتستوكي اون ريفيرونس. قبيله كتستوكي لنا لا ريفيرونس ديال فورم 1. دابا في هذا البروغرام ديال فورم 2 كتستوكي لنا لا ريفيرونس دو فورم 2. هذا هو اشو ليتيليتي ديال 10 على حسب الفورميلار اللي هو اونكور ديكزيكيسيون اللي هو كيتيكزيكيتا راه هو 10 يستوك لا ريفيرونس ديالو. قبيله درنا 10 بوان هايد. هنا غنديروا 10 بوان كلوز هي فيرمي. جو دوا فيرمي هاد لا الفورميلا اللي انا فيها. سا مارش. يلا تبعوا معايا شنو وقع. دابا انا في الفورميلا لو واحد ليوتيليزاتور غيكليكي على سويفون دونك هي تحلات هذه. لاحظتوا معايا الفورميلا برينسيبال صافي مابقاتش كتبان. دونك انا ديالي ولات عندي لا الي ماسكي راه كاينه مي لي ماسكي. ولكن اون فوا غنكليك على بريسيدون هذاك لا ميثود اوبن فورمز غتحل لي داك الفورميلا اللي كانت هايد اللي كانت ماسكي.
دونك جو كليك ها هي فيها رجع ها جو كليك على سويفون غتعطيني الفورميلا ها شي ديال السويتشين السويتشين هي باساج من الفورميلا للفورميلا تعرفوا هاد لا تكنيك ها الفورميلار 1 ديما خصك تحدد راه يقدر يكون عندك حتى بزاف ولكن راه ان سول فورميلار هي البرانسيبال هي الرئيسيه راه الا مشيت سديت البرانسيبال ها كنسد كاع لي فورميلار كاملين صامارش دونك لاحظتوا معايا سويفون هاي هوب كنسويتشي ما بيناتهم مزيان نشوفوا لا دوزيام تكنيك اللي قلت لكم انايا ممكن تخدموها شنو قلنا هنا بلاص الزيرو شنو ممكن نديرو قال لك سترينغ هي شين دو كاركتيرز كدوز اون باغامتر شكون هي هو لو نون داك لا بروبريتي نيم اللي كنعطيو للفورميلار شنو سمينا حنايا الفورميلار ديالنا اليوم غنمشي الا نسيتي غتمشي للفونكسيون غنمشيو ليكسبارتور دو سوليسيون اكسبارت دو سوليسيون نديرو جو كليك دو على فورم حيت هي البرانسيبال اذا شنو سميتها نيو فورم 1 دونك نيو فورم 1 غنمشي نشوف الفورميلا برانسيبال ديزاين ديالو واو غنمشي هي هذه فورم 1 غنمشي داك الساعه جو كليك ا دروات دو لا سوري ونمشي نحلو البروبريتي وغنشوفوا لا بروبريتي نيم شنو سميتها دابا هنايا خصني ندير الفورميلا لا بروبريتي نيم ديال الفورميلا سميتها فورم 1 شفتها لو نون ديالها سي فورم 1 خصني ندوز فورم 1 اون بارامتر هذا هو لو نون ديال الفورميلا برينسيبال اذا نرجعوا للكود ديالنا فين كنا في الدوزيام فورميلا هنا وغنديروا هنايا سي فورم 1 مارش وتا هادي غتخدم اون اكزيكيت بحال درتي الزيرو بحال درتي هادي جو كليك انا جو كليك دونك وانا كان حيت هادي سي ميور يقدر يوقع لكم دونك اون يوتيليزون لو نون ديال الفورميلار ميو كو دوتيليزي لي زانديس هذا سي ان شوا ديالكم ما كاين حتى مشكل نرجعوا لدابا البارتي ديالنا فين كنا في الفورميلار نرجعوا للفورميلار هو شنو استعملنا هنا كاينه اف 2 بوين شو شنو كدينا اف بوين دو شو لاحظوا معايا الا مشيت حتى ما ماسكيتش هنا رجع هادشي كومونتير شوف شنو قلنا قبيله الا ما ماسكيناش دونك الا حيدنا الماسكاج خصنا نمشيو للفورميلار 2 ونديروا الكومونتير عاوتاني في هاد اوبن حيت دابا راه مابقاتش ماسكي هادي غادي نديرو هادشي شوف معايا لانكونفينيون ديال هاد لا ميثود لا ميثود شو انت ملي كنكليكي على هادي شنو قلنا قبيله ليتيليزاتور الى لا بوسيبيتي يكري لنا بزاف ديال لي فورميلار كيفاش نمنعوه انه ما يكريناش بليزيور فورميلار او ميم طون كاين اون اوتر تكنيك او ليو ديتيليزي لا ميثود شو اون فا يوتيليزي اون اوتر ميثود اللي كتسمى شاو ديالو دونك نجيو هنا فورميلار او ليو ديتي نبداو هادي كومونتير نخليها لكم هكا وغنجي ندير انايا اونطري غندير اف 2 غتعطيني اون اوتر راه حتى هي حداها شاو ديالو هاد الشاو ديالو اش كدير هادي كتبلوكي ليتيزاتور انه حتى يسد الفورميلا اللي هو خدام عليها عاد عنده الحق ياكسيدي الفورميلا لي زوتر فورميلا هذا هو انتم شوفوا معايا في ليكزيكيسيون دونك بور لانستون ملي درنا الشاو ديالك اون بو ماسكي لا بريمير ونمشيو الكود ديالنا ونديروا الكود ديالنا اللي كان اون اكزيكيت سويفون لاحظوا معايا دابا ملي ماسكينا دو بريفيرونس كنخليوها نون ماسكي باش تبان لكم اليوتيليتي ديالها دونك نخليوها نون ماسكي باش تبان لكم نون ماسكي غنمشي للفورميلار 1 هنايا سون لو ماسكي باش تبقى قدامنا داك الفورميلا اون اكزيكيت donc forme 2 application.1 forme 1 on exécute un problème donc là معايا وقع شي مشكل كونفلي في لا ميموار دونك كي غنديرو جو فيرم هاد الله حتى وقع لكم مزيان يوقع هاد لي بروبليم باش تعرفوا شنو كاين وقع لك بحال هكا ديروا كونترول الت سوبريمي في الكلافي نمشي للجيستيونير دي تاش حتى لو وقعت لكم مره بارفوا فيزيو ستوديو كيتبلونطا غتمشيو للديتاي نكبر المسائل باش تبان لكم غنمشيو نقلبوا البروجي ديالنا شنو سميتو اكزرسيس 2 ها هو شو اكزرسيس 2 ها هو وقع له مشكل في لا ميموار دونك غنمشي غنسيبريمي هذا جو في سيبريمي هذا لو بروسيسيس كي اون كور ديكزيكيسيون ان بروسيسيس سي ان بروغرام كي اون كور ديكزيكيسيون راه هو اللي كان دونك شنو غندير له فان دو تاش غنجيو لهنا فان دو تاش arrêter le processus donc une fois سدينا هكا مازال ما ساليناش غنمشي ليكسبلوطور دو سوليسيون غنفيكسي هنا لو نون ديال البروجي ديالي وهذا سي اكزرسيس دو جو كليك ا droite de la souris وغنمشي اوفرير لو دوسي دون ليكسبلوطور هي كاينه لتحت
وغنمشي نقلب على ليكزيكوتابل ديالي. راه غتلقاو في لو ريبيرتوار بين. دخل الريبيرتوار بين وتدخلوا الريبيرتوار ديبوغ وفوز ديبوغ هو اكزرسيس 2.exe. هذا لونسيان دونك خصنا نسيبريميه من هنا. منين نسدو عاد نرجعوا لفيزيو ستوديو ونعاودوا ليكزيكيسيون ونيكزيكيت. ها هو خدمنا شتي. دونك ما درت حتى شي حاجه. دونك هنايا كتوقع مره. انا وريتكم لا ديمارش كيفاش ديروا ما تبقاوش مبلوكي. دونك لاحظوا معايا لوغسك لوتيزاتور كليك. دونك لاحظوا معايا انا حطيت الفورميلا ديالو وباينه فاش كليكينا اون دوزيام فوا تكريات لا دوزيام. دونك شوف ملي خدمنا شوف ديالوغ. ها هو يبغي يكليكي هنايا انت اسمع شي كي مبلوكي. دونك لوتيزاتور اون فوا كيخدم شي ديالوغ كيتسموا لي بوا دو ديالوغ. غندير لكم كور خاصين غير بهاد لي بوا دو ديالوغ. كاين نودال ها كاينين بليزيور وغادي نحاول ندير عليهم حتى هما شي كور. دونك هنا لاحظتوا معايا راه امبوسيبل يدير شي حاجه طونك مازال ما سدش هاد الفورميلا. دونك الا بغى اكسيدي لهادي خصو حتى يسد هاد الفورميلا. هادشي اللي كاين في هاد فانا بغيتكم تعرفوا غير كيفاش الباساج ما بين فورميلا وفورميلا. من بعد ان شاء الله غنوريكم لا ترانسميسيون ديال لي فالور اونتر لي فورميلا. كيفاش دوز لي فالور من فورميلا لفورميلا. باش ما بغيتش نكثر عليكم تعرفوا بعدا كومون مانيبيلي لي فورميلا كيفاش سويتشي اونتر لي فورميلا باساج من فورميلا لفورميلا. وجايين لي فيديو ان شاء الله فين غنشوفوا دوطر تيب دو فورميلا اي لو باساج دي فالور اونتر لي فورميلا. هادشي اللي كاين في هاد ليكزيرسيس. هادشي اللي نطلب في لي لونسي بغيتكم تعرفوا. تلاقاو ان شاء الله في الفيديو جاي بور كوريجي ليكزيرسيس سويفون. الى ذاك الحين او